صباح الخير عليكم، لاباس؟ كي درتو؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة وجمعة مباركة علينا وعلى جميع المسلمين يا ربي في هذا النهار هذا. الله يدخلوا علينا وعليكم بالخير. نتوما المتتبعين، هي دايرة التبزيره، الزيت، درت هنا الدجاج وقرطت عليها بصيله وواحد جوج مطيشات. تبزيره ضروري منها بزيادة، خضيره مازال ما كملتش الخضرة، عاد غادي نمشي نجيب الخضرة من البحيرة. زبيته بلديه، 8 كاس. ونخليها طيب، ومن بعد هانتوما الطعام راه ماشي ديال المشارة شريتو داري. ايوا خليكم معايا. كما شفتوا متتبعين العزاز، من بعد ما نصبت طلع الكسكاس هنا الطعام، نحاول كنديرو في هاد البانيو صغير باش درت كيلو الله ربحي، نقصت منه، جبت كيلو ولكن نقصت منه، غادي نديرو كامل. طعام ما فزكتو في هاد البانيو. وهنا تفايه كتعرفوها المتتبعين بالبصله مليحة. بزار، سكينجبير، معلقه، خرقوم، قرفه، هنا المتتبعين غندير لها زويته وغادي نردها طيب في الكوكوط، وخليكم معايا. كما شفتوا المتتبعين عاودت الطعام، ها هي المعاوده الثانية. هنا شوفوا كيفاش جات التفايه ديالي، شوفوا كيفاش جات المتتبعين. دابا ما بقى لي الا نطفي عليها. غزاله وكل شيء. اليوم الجمعة كيدير كسكسو، كيدير تفايه، وكاين اللي عجباتو راه كيديرها، وانا غير كنشارك معكم الطريقة ديالي ولا يخطيكم عليا. كما شفتوا المتتبعين هانتوما الساعة انا سديتها. هانتوما تتمنى تعجبكم هاد القصيعه هادي، والى فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. جمعه مباركة للجميع.